مبادرات على ضفاف الجنان في برنامجها الأول خطوات نحو الملك عز وجل. أسأل الله عز وجل أن يقضي حاجتك وأن يزيل كربك وأن يخلصك من الخوف والغم والضر ومكر الناس. في هذا المقطع سأدلك على 8 أعمال تعينك على كل ذلك. أولا، الصلاة، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر صلى، وتجد ذلك واضحا في سنته وسيرته عند الفتن وخشية الشر، في المعارك وأوقات البأس، إذا ألمت ملمة، في الظواهر الكونية المخيفة كالكسوف والخسوف، وحتى عند الأحلام المزعجة. ثانيا، كان إذا حزبه أمر لجأ إلى الدعاء فقال: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لأنه يلجأ إلى من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. ثالثا، كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر لجأ إلى ذكر الله عز وجل فقال: لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. وقال صلى الله عليه وسلم: ما أصاب أحدا قط هم ولا حزن فقال: اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، الحديث، إلا أذهب الله عز وجل همه وأبدله مكان حزنه فرحا. رابعا، ملازمة الاستغفار، وصدقني ليس شيء كاستغفار الجليل تقضى به الحاجات وتجلب به المسرات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. خامسا، ويا عجبا لخامسا، بما يكفيك همك الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. ففي قصة أبي بن كعب عندما قال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله إني أكثر الصلاة عليك فكم أجعل لك من صلاتي أي من دعائي؟ ففكر أبي بالربع ثم بالنصف ثم بالثلثين ثم قال: أجعل لك صلاتي كلها. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إذن تكفى همك ويغفر لك ذنبك. سادسا، أن تتقي الله عز وجل، وكم فتحت أبواب بالتقوى، وكم تيسرت معاملات وتجارات ونجاحات وإنجازات بالتقوى. قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا، وقال: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. سابعا، صنائع المعروف ونفع الناس. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. فكر في صنائع المعروف التي يمكن أن تقدمها للناس حتى تتخلص من همك. ثامنا، أدعية من القرآن لها مفعول عجيب ومجرب. فإذا أصابك ضر فافزع إلى قول الله تعالى: أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فإن الله قال بعدها: فاستجبنا له وكشفنا ما به من ضر. وعند الغم افزع إلى قول الله تعالى: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، فإن الله قال بعدها: فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وإذا أصابك خوف من أي شيء افزع إلى قول الله تعالى: حسبنا الله ونعم الوكيل، فإن الله تعالى قال بعدها: فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. وإذا تعرضت أو خفت مكر الناس فافزع إلى قول الله تعالى: وأفوض أمري إلى الله، فإن الله قال بعدها: فوقاه الله سيئات ما مكروا. للمزيد من المعلومات والأحاديث والأدعية تجدونها في كتاب خطوات نحو الملك عز وجل. وتابعونا في الحلقة القادمة بإذن الله بعنوان: كيف تكون في معية الله. خطوات نحو الملك عز وجل.